قل بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب يرثني واجعله رب رضيا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا صدق